من الحاجات اللي غلط جدا كواحدة مخطوبة انك تعمليها وتسبب لك مشاكل في علاقتك مع خطيبك من غير ما تبقي فاهمة فين المشكلة، هي انك تحكي لخطيبك عن ذكريات وحشة في طفولتك ايا كان هي ايه، سواء ذكريات وحشة سببها اهلك او ايه هي. ما ينفعش ابدا انها تتحكي. انت ممكن تلاقي رد فعله استعطاف، ان يا حرام معلش يا حبيبتي، لكن وقت ما يعدي الموضوع ده يعني مش بتتشال من دماغه، وتأثيرها عليه بيكون غير ملحوظ، مش بيبان دلوقت. فتجنبي دايما ان انتي ما تجيبيش سيرة اي حاجة وحشة في حياتك، ان انتي تقوليها لشريك حياتك بعد كده. منها تتعودي ان مش اي حاجة تتكلمي فيها. ده كان فيديو النهاردة كان على السريع كده، عارفة ان هو صغير، بس انتوا طلبتوا ان انا اتكلم عن المخطوبين، فبإذن الله الفترة الجاية هتكون اغلبها فيديوهات للمخطوبين وبرضه للمتجوزين عشان ما تزعلوش. حقيقي يعني وحشتوني وانا عارفة ان انا وحشتكوا. غيرت لكم صورة البروفايل شكلها كده احلى، وبقيت ان شاء الله هنزل لكم على تيك توك ويوتيوب والفيسبوك الفيديوز كاملة، وعلى انستجرام هخليه للرسائل بس، يعني انزل لكم اللي هو جزء من الفيديو، تفهمني؟ يعني الانستجرام انا برد على الرسائل بس، علشان لو لقيتوا ان انا رديت عليكم تيك توك اعرفوا ان مش انا. تمام؟ فهو ده، انا هنزل لكم الفيديوز كامله على الثلاث مواقع دول. وعلى الانستجرام انا بخليه للرسائل، لكن انا مش هرد على اي حد ابدا على تيك توك او على ايا كان التطبيق. انا مش برد على حد، انا بشوف الرسائل لكن ما بردش. اللي عايز تبعت رساله تقولي فيها مشكلتها او اي حاجه، تبعت لي على الانستجرام. اللي هيرد عليكم تيك توك اعرفوا ان هو ولد وسارق الفيديوز. ناس قالت لي طب نزلي فيديوز كامله على الانستجرام. جماعه انا كنت بدات وعملت كده، لكن الناس استغلت ان انا ما عنديش تيك توك، فعملت هي تيك توك واخدين الاسم بتاعي. فانا دلوقتي عملت لكم اكونتات جديده خالص فيها كل حاجة شبه بعض ان شاء الله، واحط لكم اليوزرات بتاعتي بحيث ان انتم متتلخبطوش. مش ذنبكم حاجة ان حد يطلب منكم ارقام بتاعتكم، صور بتاعتكم، يعني ده مش ذنبكم خالص. وكمان بيجي في شكلي انا صورتي قدامكم، انتم مش هتبقوا عارفين ان ده حد تاني، هتبقوا عارفين ان دي ميرا هي اللي كلمتنا. وانا بشوف رسائلكم على الانستجرام ناس بتحكي لي ايه اللي حصل. فبجد اي اكونت تيك توك ما تثقوش فيه اساسا، حتى لو الاكونت بتاعي ما تثقوش فيه يا جماعه. كلموني على الانستجرام وبس. ما كنتش حابة اتكلم عن الموضوع في فيديو ابدا، بس بصراحة يعني الموضوع بقى اوفر لما عرفت ان الولد بيطلب ارقام وصور، دي حاجة مش كويسة ابدا، ومحدش يا جماعة يبعت لحد حاجة زي كده اصلا. فانا كنت بنزل ستوريز بس، لكن ما استكفتش بكده وقلت ان انا اعرفكم في الفيديو، وعارفة ان هو اما يسرق الفيديو ده هيقص الحتة دي. فانتوا لو لقيتوا على المواقع اللي انا قلتلكوا بنزل عليها الفيديوز كاملة، تيك توك ويوتيوب والفيسبوك، لو لقيتوا الحتة دي مقصوصة اعرفوا ان ده مش اكونت بتاعي. تمام؟ نقطة أخيرة بالنسبة للصوت، فده عشان أغلبكم قال لي صوتك جميل وفي رجالة بتسمع الكلام ده وبتسمع صوتك، يعني للأسف البنات أصلا بتتغزل في صوتي، يعني ما بال الرجالة. فأنا ما كنتش عارفة، خليني أشوف، حاولت كتير لكن ما كنتش عارفة، فبعمله تعديل بالتطبيقات. ده للأسف اللي أنا أقدر أكمل عليه، علشان أنا حقيقي مش حابة إن أنا أشيل ذنب، ما بقاش إن أنا بنصح البنات فأجي أعمل مشاكل أساسا. فتقبلوا الموضوع ده شوية، هو ده بإذن الله اللي هنكمل عليه، سواء صورة البروفايل، الأكونتات، صوتي، أي حاجة، ده اللي هنكمل عليه بإذن الله. أسفة إني طولت عليكم، لكن حبيت إن أنا أعرفكم التفاصيل دي بما إن رجعنا، وبداية حميدة إن شاء الله وتكون كويسة. بس كده.